إذا رميت زجاجة بلاستيكية في المحيط، فإن التيارات المائية قد تحملها لمسافات طويلة حتى تختفي داخل منطقة هائلة تدور فيها النفايات. في ثمانينيات القرن الماضي، بدأ العلماء يلاحظون وجود قطع صغيرة من البلاستيك طافية على سطح المحيط، وتوقعوا أن هذه القطع ستعلق في منطقة يلتقي فيها عدد من التيارات البحرية. وبعد 10 سنوات مر بحار عبر تلك المنطقة، فوجد نفسه محاطا بأميال من النفايات. وبحلول عام 2015 أطلق العلماء بعثة ضخمة لقياس حجم تلك الكارثة، فاكتشفوا وجود أكثر من تريليون قطعة بلاستيكية تغطي مساحة تزيد عن ضعف مساحة ولاية تكساس. ولا تزال هذه الكتلة تنمو يوما بعد يوم.